C'est Moussa Bignos, c'est la première séance de l'économie monétaire S4 اللي غادي نخدموها لايف مع هاد الايام ديال كورونا. القرايه واقفه في لي فاكولتي، دونك غادي نحاول ندير كلكو سيونس لايف اللي غادي نحاول نشوفوا ان شاء الله الا قدرنا نشوفوا لي شابيتر كاملين اللي كاين في ليكونومي مونيتير اس 4 اللي هي نورمالمون ان موديل اللي هو تيوريك وفيه دي زيكزارسيس براتيك. دونك parmi les modules اللي كيكونوا فيها دي كيسيون دو كور في ليكزامان يعني خصنا نفهموها، عاد كيكونوا كيلكو زيكزارسيس كاين دي بروفيسور اللي كيديروا دي زيكزارسيس في ليكزامان. دونك هي parmi les modules اللي خصهم فريمون يتفهموا مزيان لا بارتي تيوريك ديالهم عاد باش ندوزو لي زيكزارسيس. دونك غادي نديرو كيلكو سيونس لايف فيهم لو كور بعدا هو الاول، عاد بار لا سويت نشوفوا نخدموا في طابلو دي زيكزارسيس ديكزامان. Alors en général, le module de l'économie monétaire, normalement, il y a une matière qui est deux semestres. On a l'économie monétaire et financière 1, qui est le semestre 3. Ou on a l'économie monétaire et financière 2, qui est le semestre 4. Alors les chapitres qui sont dans l'économie monétaire qui sont les deux semestres. غادي نهضر اون جينيرال لي شابيتر، يعني كاين دي بروفيسور كاين اختلاف واحد شويه ما بين لي بروفيسور، كاين اللي كيخدم دي شابيتر واحد اخر ما كيخدمهمش، مي غادي نحاولوا نخدموا لا بلوبار دي شابيتر كي سون تريتي او نيفو دو ليكونومي مونيتير اس 4 par la plupart des professeurs في لي فاكولتي. Alors en général les chapitres les مهمين، le premier chapitre بعدا اللي كيكون دو باز في ليكونومي مونيتير c'est le système financier. دونك بو امبورط واش عندكم هاد الشابيتر مسمي لو سيستيم فينانسي ولا ما عندكمش، هذا مهم بزاف باش انكم تفهموا ليكونومي مونيتير كامله اللي كتقراوها في اس 4. نعطيكم واحد لو كونساي في ليكونومي مونيتير بيسكو هذا هو الدومين ديالي، يعني جو سوي دكتور اون ماناجمنت فينانسي، وديجا ملي بديت يعني في الماستر ديالي ايتترا، دونك كان الدومين ديالي اللي كنقرا فيه بزاف واللي خدمت فيه بزاف. ليكونومي مونيتير باش انكم تقدروا تفاليديو يعني السيمستر ديالكم راه فريمون مهم بزاف انكم تفهموها اكثر من انكم تخدموا لي زيكزارسيس وتحفظوها. هذه هي لا فوت اللي كيديروا بزاف ديال لي ستوديون، انهم كيحاولوا ليكونومي مونيتير كيديروا بحال دوطخ موديل اللي بوتيتر فيهم البراتيك بزاف، تقدر تحفظ لي زيكزارسيس وتقدر تصدق معاك في ليكزامان وتفاليدي، مي ليكونومي مونيتير فريمون خاصها تفهم بزاف. وحاجه اخرى علاش خاصها تفهم حتى بالنسبه لي كونكور دي ماستر، يعني من بعد ملي سيرتو لي ستوديون اللي باغيين يكملوا لي ماستر اون فينانس كيكونوا دي تيم دي سوجي يعني دي ديسيرتاسيون اللي كيكون فيهم لا باز ديالهم هي ليكونومي مونيتير لي مارشي فينانسيي ايتترا. دونك نورمالمون هذا موديل اللي هو مهم بزاف في ليكونومي كامله، يعني الا جمعتوا لي موديل كاملين ديال من اس ا حتى لاس 6 هذا موديل اللي مهم بزاف في ليكونومي. يعني حتى من بعد ملي كتبغوا دوزو لي كونكور ديال لي مينيستير ولا دي كونكور ديال الخدمه في حوايج اخرى ولا هذا مهم بزاف في ليكونومي مونيتير قاش هي لا باز. والمشكل ان الا ما قريتوش في هذا الوقيته في اللي كيكون عندكم موديل ما كيبقاش من بعد ملي كتبغيو تقراو دي سوجي على لا بورس ايتترا كتلقاو دي لاكون، يعني ما كتلقاوش فريمون عندكم دي كونسيبت دو باز اللي مهمين. دونك اون بريف ليكونومي مونيتير مهمه بزاف انكم تفهموها تعطيوها الوقت بوتيتر اكثر من دوطخ موديل، حقاش مهمه بزاف بالنسبه لكم في لا كارير حتى من بعد في لي كونكور ديال الخدمه ديال لي ماستر ايتترا. الوغ لي شابيتر اللي قلنا في ليكونومي مونيتير اس 4 par la plupart des professeurs en général قلنا لو سيستيم فينانسي اللي هو مهم بزاف، غادي نشوفوا هو اللي غادي نخدموه في هاد لا سيونس، غادي نشوفوا كاع لي كونسيبت دو باز اللي متعلقين بليكونومي مونيتير اس 4 سواء داكشي التيوريك ولا البراتيك، حتى داكشي اللي غنشوفوه بار لا سويت في البراتيك غادي نفهموا لي كونسيبت دو باز ديالو من دابا من هاد لا سيونس. Donc il y a le système financier, il y a les marchés financiers وكيتقسموا فيهم في لي مارشي فينانسي عندنا لا بورس اللي هي سيرتو كنهضروا على لو مارشي ا لون تيرم اللي هو لو مارشي فينانسي ا لون تيرم، وعندنا لو مارشي مونيتير اللي فيه لي كومبارتيمون، عندنا لو مارشي انتربانكير، لو مارشي دو تي سي ان يعني ça veut dire le marché de titres de créances négociables، وعندنا لو مارشي d'adjudication des bons de trésor. دونك هاد لي 3 مارشي سيرتو بالنسبه لي فاكولتي بحال لا فاكولتي دأكدال ولا في دوطخ فاكولتي كيخدموا بزاف دي زيكزارسيس على لو مارشي مونيتير، لو مارشي دو سي ان، l'adjudication des bons de trésor، la méthode l'adjudication à la hollandaise، l'adjudication à la française ايتترا. دونك غنشوفوا هادشي par la suite في دي زيكزارسيس.
Ensuite, la politique monétaire. يعني من غير هاد لا بورس ولي مارشي لو مارشي مونيتير عندنا كاين اللي كيخدم لا بوليتيك مونيتير كاين اللي يخدمها في اس 4 كاين اللي كيخليها حتى لاس كاين اللي يخدمها في اس 3 كاين اللي كيخليها حتى لاس 4 اي انsuite عندنا لا تيوري لي تيوري دو لا موني كاين اللي كيخدم حتى لي تيوري دو لا موني في ليكونومي مونيتير اس 4 الوغ لي تيوري دو لا موني كنشوفوا لا تيوري كينيزيان لا تيوري كلاسيك لا تيوري مونيتاريست اتسيتيرا. Alors, en bref, قلنا في هاد لا سيونس غادي نخدموا لو سيستيم فينانسيي وغادي نشوفوا كاع لي كونسيبت دو باز اللي متعلقين بلينيسياسيون ا ليكونومي مونيتير. Alors, en général في ليكونومي مونيتير هو ملي كنهضروا على ليكونومي مونيتير on parle d'une sphère monétaire et financière. En général في ليكونومي ديالنا on distingue entre deux sphères. هادو مهمين بزاف. في ليكونومي ديالنا كتقسم tout simplement deux sphères, deux économies. عندنا une économie réelle اللي فيها لاكتيفيتي ريال اللي كنشوفوها بعينينا عندنا لا كونسوماسيون لا برودكسيون لانفستيسمون اتسيتيرا دونك هادو سو سون دي فونكسيون ايكونوميك اللي كنشوفوهم حتى ils portent sur les actifs qui sont tangibles des actifs réels كنشريو لا مان دوف كنشريو لا ماتيير بروميير كنستعملوا لا مان دوف كنديروا ان برودوي فيني اتسيتيرا دونك هذه هي لاكتيفيتي دونسومبل اللي كنحسبوها عندها واحد لاغريغا اللي هو لو برودوي انتيريور بروت لو بي بي باش كنحسبوا لا ريشيس دي الناسيون ولا باش كنحسبوا بار لا سويت لا كرواسونس ايكونوميك ديالنا. عندنا في لا بارتي الاخرى ديال ليكونومي هي لا بارتي ديال لا سفير ايكونومي لا سفير مونيتير اي فينانسيير. هاد لا سفير مونيتير اي فينانسيير عندنا سكون ابل لو فينانسمون كنديروا في هاد لا سفير محتاجينها في ليكونومي ديالنا بور فينانسي لاكتيفيتي ريال حقاش في لاكتيفيتي ريال كنديروا لا كونسوماسيون اي لا برودكسيون مي كيبقاو عندنا دي بروبليم بارابور او فينانسمون. لي زونتربريز كيكون عندهم بوزوان دو فينانسمون ما كيلقاوش الفلوس دونك الا ما كناش دايرين ليهم واحد لا سفير فينانسيير اي مونيتير اللي كنوجدوا ليهم لا ليكيديتي دو فينانسمون ما يكونوش واصلين اون سيغتان افيكاسيتي ولا اون سيغتان برودكتيفيتي في ليكونومي ديالنا اي بار كونسيكون ما نكونوش وصلنا لواحد لو بي بي واحد لو نيفو دوني اللي هو نيفو تري امبورطون دو بي بي ديال لا كرياسيون دو ريشيس. دونك حنا لا نيسيسيتي ديال ليكونومي مونيتير هي لو فينانسمون دو لاكتيفيتي réel. Donc on a créé l'activité monétaire pour financer l'activité réelle. Alors cette l'activité يعني ملي كنقول لا سفير فينانسيير اي مونيتير هي اللي كنقراوها هي اللي كتسمى موديل ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير. يعني حنا كنهضروا في هذا المجال ديال لا سفير ولا ليسباس فينانسيير اي مونيتير. سي بون دونك في هذا ليسباس خصنا نفهموا لي زيليمون اللي كاينين في هذا ليسباس شنو كيوقع في هذا ليسباس وشنو هو ليشانج اللي كيكون عندنا في هذا ليسباس فينانسيير ولا في هذا لا سفير فينانسيير. الوغ لاكتيف ولا لوبجي اللي كيكون به كيتبادل ما بين لي زاجون ايكونوميك هو سكون ابل لا ليكيديتي. يعني الا كان في لو مارشي ريال كنديروا ليشانج عندنا المارشي دو بيان اي سيرفيس الا بغينا نفرقوا حتى لا ديستينكسيون دي مارشي ايكونوميك عندنا في لا سفير ريال عندنا لو مارشي دو بيان اي سيرفيس اي لو مارشي دو ترافاي. Ou dans la sphère financière, on a le marché des capitaux, et voilà la bourse, le marché monétaire, etc. Donc, il est quel l'objet fait les marchés de l'activité réelle, le bien et service, et le travail, la main-d'œuvre, etc. L'activité financière, on a l'échange de la liquidité. Ou l'échange de la liquidité, parfois, qui est en contrepartie d'un actif financier. Les voir par la suite, l'actif financier, on sait que nous avons l'actif financier ou ce qu'on appelle les valeurs mobilières. Alors, dans la sphère financière, normalement, on fait deux catégories d'argent économique. Dans l'activité monétaire, on fait deux catégories d'argent économique. Généralement, les agents économiques ont besoin de financement et les agents économiques ont capacité de financement. Dans l'économie, on a deux catégories. كاين دي زاجون ايكونوميك اللي عندهم ان بوزوان دو فينانسمون محتاجين الفلوس وعندنا يعني كتسموا ديفيسيتير وعندنا دي زاجون ايكونوميك كي اون اون سيغتان كاباسيتي دو فينانسمون عندهم فلوس دو بلوس عندهم ليكسيدون دو ليكيديتي عندهم فلوس زايدين. حنا شنو هو لو رول ديالنا او طونك سيستيم فينانسيي في لاكتيفيتي فينانسيير هو نحاولوا نديروا لو ليان ما بين هاد لي دو كاتيجوري داجون ايكونوميك حقاش الا ما قربناش بيناتهم ما يقدرش يكون عندنا فينانسمون وما نوصلوش لان سيغتان افيكاسيتي ايكونوميك. دونك شنو هو لو رول ديالنا خصنا نربطوا بيناتهم حقاش لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم كاباسيتي دو فينانسمون عندهم فلوس زايدين وما عندهم ما يديروا بهم مي عندنا دوطخ اجون ايكونوميك اللي محتاجينهم الا لقينا بيناتهم
دونك غتكون عندنا ان سيرتان اكتيفيتي ايكونوميك غادي نحركوا ليكونومي ديالنا سي بون دابا خصنا نفهموا شكون هما لي زاجون ايكونوميك كيفاش كنقولوا ان اجون ايكونوميك ا بوزوان دو فينانسمون ولا ا ان كاباسيتي دو فينانسمون عندنا نورمالمون en général des variables باش كنفرقوا هو ce qu'on appelle l'épargne brute et la formation brute de capital fixe. Je m'explique. عندنا l'épargne brute كل agent économique عنده l'épargne ديالو en général. En principe les agents économiques كل واحد عنده l'épargne اللي كيشيط لها كيكون عنده revenu كيكون عنده deux affectations une partie affectée à la consommation et le reste affecté à l'épargne. وعندنا ce qu'on appelle la variable اللي هي la formation brute de capital fixe qui est normalement اللي كتعني en principe l'acquisition des immobilisations et des biens durables. La formation brute de capital fixe elle est assimilée à l'investissement. La formation brute de capital fixe هو داكشي اللي كنديرو في l'investissement ديالنا. حنا chaque agent économique كنفرقوا كنقولوا عنده l'épargne brute وعنده la formation brute de capital fixe. إلا كان un agent économique عنده la formation brute de capital fixe, le besoin d'investissement كيدير l'investissement كثر من l'épargne اللي عنده. Donc faire la situation شنو غيكون عنده difficile. هنا par exemple l'agent économique حنا en général عندي l'épargne ما كافينيش باش ندير l'investissement. Donc انا j'ai besoin de financement محتاج ندير le financement. إذا les agents a besoin de financement كيكون عندهم l'épargne brute inférieure à la formation brute de capital fixe. Donc inférieure à l'investissement. وعندنا les agents économiques à capacité de financement كيكون عندهم العكس كيكون l'épargne brute supérieure à la formation brute de capital fixe. Ça veut dire que l'épargne brute supérieure à l'investissement. Donc حنا فهمنا كيفاش كنفرق ما بين كل agent économique. دابا حنا en général كندرسوا les agents économiques par groupe d'agents économiques يعني ملي كنقولوا agent économique راه هو كنهضروا على يعني unité institutionnelle. عندنا كنفرقوا سيرتو ما بين les ménages, les entreprises et l'État. Alors إلا سولتكم les ménages واش غادي يكونوا parmi les agents économiques à besoin de financement ولا agents économiques à capacité de financement. Donc les ménages فكروا واش هاد les ménages en général يعني كنهضروا d'une manière générale كاينين certaines exceptions mais كنهضروا d'une manière générale واش غادي يكونوا classés parmi les agents à besoin ولا غادي يكونوا classés parmi les agents à capacité de financement. فكروا شويه نسولكم عاوتاني في les entreprises. Les entreprises واش غادي يكونوا classés parmi les agents à besoin de financement ou parmi les agents à capacité de financement. Ensuite, عندنا l'État. واش l'État حتى هي غادي تكون classée parmi les agents à besoin de financement ou parmi les agents à capacité de financement. Alors خليتكم واحد شويه انكم تفكروا l'idée اللي كتكون عندنا en général كتكون غلطه. C'est que كنقولوا les entreprises مع بالنا كنقول les entreprises عندهم فلوس. Donc généralement غادي يكونوا parmi les agents à capacité de financement puisque راه كنعرفوا ان les entreprises راه كيكون عندهم فلوس. Puis كنقولوا les ménages راه مساكن في حالهمش دونك راه كنقولوا راه parmi les agents à besoin de financement. Puis l'État كنقولوا راه عندها les recettes fiscales etc. كنقولوا agent à capacité de financement. Mais هاد les réponses كاملين غلطين. في la réalité économique ملي كنجيو نديسكوتيو بالاناليز ديالنا هادشي كامل غلط. علاش؟ حيت قلت واحد الحاجه اللي هي مهمه كنديروا لا كومباريزون entre l'épargne brute et la formation brute de capital fixe. يعني لو فات يكون عندك l'épargne brute ما كاينيش راه عندك capacité de financement. يقدر يكون عندك l'épargne brute ولكن انت كدير l'investissement كثر من عندك لو بوزوان d'investissement كثر من دوك الفلوس اللي عندك في l'épargne brute. دونك نورمالمون كتكون عندك besoin de financement. l'investissement كبر من l'épargne اللي عندي. وإلا كان عندك l'épargne واخا غير شويه وما كديرش l'investissement دونك غادي تعتبر parmi les agents à capacité de financement. دونك نعاود les ménages, la réponse juste, les ménages, ils font partie des agents à capacité de financement. علاش les ménages واخا يبقى عندهم داك le montant dérisoire ديال l'épargne اللي عندهم راه ما كيديروش l'investissement. La fonction principale des ménages, c'est la consommation, ils n'ont pas l'investissement. Donc ما كيديروش la formation brute de capital fixe. Donc en général les ménages كيبقى عندهم واحد l'épargne. علاش حقاش اصلا l'épargne كيخليو على pour motif de précaution etc. كيخليو عندهم واحد le montant صغير. Donc عندهم l'épargne. Ou l'épargne عندهم كبر من la formation brute de capital fixe. Donc هما parmi les agents à capacité de financement. Ça n'empêche que كاينين des exceptions. Mais حنا كنهضروا على d'une manière générale. Les entreprises. Les entreprises font partie des agents à besoin de financement. واخا عندهم l'épargne اللي هو l'autofinancement,
مي هاد لوطوفينانسمون ما كيكفاهمش دو ان اصلا بعدا لوطوفينانسمون ولا لا كاباسيتي دوطوفينانسمون كتقسم على لي زاكسيونير يعني لي بروبريتير كيكونوا محتاجين الفلوس ديالهم لي ديفيدوند دونك اصلا ما كيبقاش عندنا الفلوس في الشركه الفلوس اللي كنربحوهم كنفرقوهم على لي زاكسيونير وحتى داك الفلوس شويه البروت يعني داك لوطوفينانسمون اللي كيبقى عندنا ما كافيش باش نديروا الفينانسمون دي بروجي حقاش باش نديروا الانفستيسمون راه سا دوموند ان مونطون كولوسال عندنا دي مونطون اللي هما كبار بزاف باش نقدروا نديروا بهم الانفستيسمون اللي كنحتاجو دونك لا سيتوياسيون دي زونتربريز كيكونوا كيديروا الانفستيسمون كبر من لي بارون دونك هما parmi les agents a besoin de financement et enfin l'état en général الا شفنا لي زيكونومي مونديال كاملين الاغلبيه ديالهم لي زيتا كيكونوا ديفيسيتير كيكون عندهم ان ديفيسيت بيدجيتير هادشي راجع تيوريكمون ان ديجا عندنا لا تيوري كينيزيان كي طولير le déficit budgétaire pour financer l'investissement, etc. Donc, en général, la situation, le contexte mondial, les pays ont un déficit budgétaire. Donc, généralement, l'État a le financement. Donc, l'État a les ménages, les agents à capacité de financement, les épargnants, ou les entreprises et l'État, les agents à besoin de financement. قلنا هذا الشيء غير ديال مانيير جينيرال باش نفهموا هذا الشيء مزيان تكون عندنا واحد لاناليز كريتيك هذا الشيء ديال مانيير جينيرال اما بارفوا راه كيكون عندنا دوك لي تي في بي ولي تي بي اللي كتقراهم في لا كونطابيليتي جينيرال هادوك راه نورمالمون كاينين كالكو زونتربريز اللي بارفوا كيكون عندهم واحد ليكسيدون وكيكونوا في لا سيتوياسيون ديال كاباسيتي دو فينانسمون وكي هما كيعطيوهم يعني هما كيديروا لانفستيسمون ولا هما اللي كيديروا الفينانسمون دونك هذا مي ان كا غار ان كا اكسبسيونيل ديال كالكو زونتربريز بعض المرات كيكون عندهم ليكسيدون اما حنا دابا هضرنا على لو كا جينيرال دونك ménage capacité de financement état et entreprise عندنا parmi les agents a besoin de financement سي بون دابا فهمنا هادو دابا كيفاش كنلاقيو بيناتهم في لو مارشي حنا كنهضروا على اصلا نابيل لو فينانسمون هنا غنهضروا على يعني ماشي شابيتر ولا بارتي من هذا لو شابيتر ديال لو سيستيم فينانسي اللي نورمالمون كنشوفوا فيها لي مود كيتسموا لي مود دو فينانسمون غادي نيكارطيو بعدا واحد لو مود دو فينانسمون باش نهضروا على هاد لي زاجون ايكونوميك هو لو مود دو فينانسمون انترن en général les entreprises اللي محتاجين الفينانسمون عندهم دو فوا دو فينانسمون soit le financement interne soit le financement externe حنا نهضروا بعدا على الفينانسمون interne le financement interne هو le financement ou l'autofinancement le financement par les fonds propres, par ses ressources propres. Donc, le fait que l'entreprise se finance par ses fonds propres ou par ses ressources propres. L'entreprise, محتاجة دير واحد l'investissement كتخبي l'épargne واحد 5 ans ولا 4 ans هي كتخبي في l'épargne باش تقدر دير الفينانسمون ديال لو بروجي ديالها. دونك في هذا لو كا كنقولوا دارت لو فينانسمون انترن يعني من فلوسها من ذاتها راسها دارت لو فينانسمون دونك يتسمى لو فينانسمون انترن. Or, le financement interne est très limité. Limité بزاف لو مارشي. علاش؟ حقاش لي زونتربريز اصلا ما كيبقاش عندهم لي بارون بزاف. غارمون فاش كنلقاو اون انتربريز اللي كدير لو فينانسمون انترن. علاش؟ حقاش على سوجي اخر ان ديجا في لا كاباسيتي دوتو فينانسمون اللي كتكون عندنا هما الفلوس اللي كيبقاو اون فان كونط عند لونتربريز كدير لا ديستريبيسيون دي ديفيدوند عاد كيبقى عندنا لي بارون اللي هو لي بارون اللي كيبقى عندنا يعني كيتسمى لوطو فينانسمون. Le passage de la capacité d'autofinancement, la CAF, l'autofinancement, je ne sais pas la distribution des dividendes. Au final, la plupart des actionnaires, parfois le directeur général qui gifle l'assemblée générale, qui dit voilà, un projet à financer, il vaut mieux utiliser les fonds propres d'Yana, باش ما ناخذوش crédit bancaire ولا باش ما ناخذوش financement externe, كيبقى يشرح لهم, mais في الاخر شكون اللي عنده la décision. هما les actionnaires, هما اللي عندهم le droit de vote. دونك هما اللي كياخذوا لا ديسيزيون واش قبلوا ولا ما قبلوش دونك لا بلوبار في العالم كامل ان لي زاكسيونير ما كيقبلوش يعني حقاش لاكسيونير كيتسنى العام كامل باش ياخذ ديفيدوند لا بار دو بينيفيس ديالو دونك في الاخر كنلقاو ان لا سيتوياسيون ديال لو فينانسمون انترن كتكون ليميتي بزاف علاش حقاش لي زاكسيونير كيطلبوا الفلوس ديالهم دونك ما كيبقاوش لينا فلوس في لونتربريز وحتى عندنا لو مونطون ديال لوطو فينانسمون كيكون ديريزوار بارابور للبوزوان ديال الانفستيسمون دونك عندنا مي كنهضروا كنقولوا عندنا لو مود دو فينانسمون انترن اللي هو تري ليميتي. Ensuite, maintenant, le mode de financement externe. Le financement externe, هو اللي غادي نهضروا ما بين هاد لي دو كاتيجوري d'agents économiques. عندنا agent économique a besoin de financement et agent économique a capacité de financement. هاد le financement externe يعني اللي عندهم les entreprises كيحتاجوا d'autres agents économiques pour se financer.
عندنا فيه دو مانيير ولا دو مود. يعني هذا الفينانسمون اكسترن فيه دو مود. عندنا لو مود دو لا فينانس ديريكت اي لو مود دو لا فينانس انديريكت. الوغ بحال تشبعوا معايا بحال واحد لو شيما. عندنا هادو اجون ايكونوميك ا كاباسيتي وهادو اجون ايكونوميك ا بوزوان دو فينانسمون. دابا لا فينانس انديريكت هو لا فينانس كلاسيك اللي كنعرفو. انديريكت كيكون عندنا الوسط ان انترميديير فينانسي اللي هو لا بنك. يعني ما كتكونش عندنا علاقه مباشره ما بين هاد لي دو اجون ايكونوميك، كتسمى لا فينانس انديريكت. ولا عندها سميه اخرى كتسمى لا فينانس انترميديير. يعني il existe un intermédiaire financier ما بين هاد لي دو اجون ايكونوميك. هو لو كاس لو تري سامبل اللي كنعرفوه هو لا بنك ملي كتعطينا كريدي. على شنو كدير لا بنك؟ لا بنك بيرسوا دي ديبو auprès les agents à capacité de financement. يعني كتاخد عندهم لي ديبو الفلوس كاملين اللي كنحطو في لا بنك. يعني سواء عندك لي ديبو هذا لي بلاسمون ا في لي بلاسمون ا تيرم ايتترا. دونك كتاخد الفلوس من عند لي اجون ايكونوميك ا كاباسيتي دو فينانسمون وكتعطيهم سو فورم دو كريدي اي لوكتروا دي كريدي aux agents à besoin de financement اللي محتاجينها. في هاد لوبيراسيون اللي دازت واش لي agents à besoin de financement لونتربريز واش كتعرف لو ميناج؟ كتعرفوش. لونتربريز كتعرف غير لانستيتيسيون فينانسيير اللي هي لا بنك. وحتى لو ميناج اللي حط فلوسو عند لا بنك كيعرف غير لا بنك. دونك ما عندناش ان ليان كاع ما بين هاد لي دو كاتيجوري داجون ايكونوميك. لو ليان كاين ما بين الانترميديير اللي هو لا بنك. دونك هذا كيتسمى لا فينانس. اما كيتسمى لا فينانس لا فينانس انديريكت و لا فينانس انترميديير. يعني فيه واحد الانترميديير فينانسي. سينو عندنا لو دوزيام مود اللي هو لا فينانس ديريكت. La finance directe, tout simplement, c'est la bourse. La finance directe, ça veut dire que les deux catégories d'argent économique qui sont en relation avec le lien qui sont la transaction. Alors, parce que la bourse, nous fait de la finance directe. Les agents ont besoin de financement, ils émettent des titres financiers, qui disent l'émission des titres financiers, des actions et des obligations. Les titres financiers qui sont les ménages. Les actions, par exemple, ou les obligations. Donc, ملي كنشريو داك لو تيتر فينانسيير حنا درنا لو فينانسمون لهاد لونتربريز. ملي كنشريو باغ اكزومبل بلا ما نقول السميات ديال لي زونتربريز، ملي كنشريو واحد لاكسيون من عند لونتربريز اكس، دونك راه انا كنولي اكسيونير، دونك راه انا كنولي بروبريتير، كنولي اون ريلاسيون ديريكت مع ديك لونتربريز، كنولي كنحضر لاسامبلي جينيرال، كندير لو دروا دو فوت ايتترا. دونك كنولي كنعرف لونتربريز اللي شريت من عندها لاكسيون واللي انا درت ليها الفينانسمون. دونك عندنا واحد لو ليان ديريكت، عندنا لو كونتاكت direct la finance directe. Il y a la finance directe ou la finance des intermédiaires. Alors des intermédiaires, il y a l'absence de l'intermédiaire financier qui est la banque. Dans la bourse, il y a l'intermédiation, le sens de l'intermédiation qui est l'intermédiation du marché. Il y a donc les intermédiaires du marché. يعني ملي هادوك غير وسطاء غير باش كيديروا ماشي لو فري سونس ديال الانترميدياسيون، مي غير ملي كنبغيو نديروا واحد لوبيراسيون ملي كنبغي ندير لاشا دو تيتر راه جو باس باغ اون سوسيتي اللي كيتسموا لي سوسيتي دو بورس. دونك كندوزو عن طريق هاد لا بلاتفورم اللي عطاتنا واحد لا بلاتفورم باش كنديروا فيها داك لوردر داشا ولا لوردر دو فونت. مي نورمالمون كنقولوا ما عندناش انترميديير فينانسي بلو سونس ديال لا بنك اللي ما كتكونش عندنا علاقه ما بين لي دو كاتيجوري داجون ايكونوميك. دونك هادو هما لي دو مود. عندنا لو مود دو فينانسمون باش بور ريكابيتولي، عندنا لو مود دو فينانسمون انترن وعندنا لو مود دو فينانسمون اكسترن. في لو فينانسمون اكسترن عندنا فيه كيتقسموا لجوج، لا فينانس ديريكت اي لا فينانس انديريكت. الوغ دابا غادي نهضروا على واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف في هذا لو سيستيم فينانسيي. عندنا كنقسموا دو ايكونومي. عندنا سكون ابل ليكونومي دونديتمون اي ليكونومي دو مارشي. Alors généralement كنفرقوا l'économie d'endettement et l'économie de marché. شنو كنقصدوا بالéconomie d'endettement؟ L'économie d'endettement est une situation de l'économie où il y a la prédominance de financement par les banques. يعني ملي كنقول prédominance عندنا الهيمنه ديال الفينانسمون par les banques. ملي كنقولوا par les banques, donc la prédominance de la finance, pardon, la prédominance de la finance indirect اللي هو كتكون فيه لا بورس. عندنا ليكونومي دي مارشي فينانسيي ولا الفينانسمون بار لي مارشي ولا فينانسمون دي مارشي ولا ليكونومي دي مارشي. هذه كيكون فيها لا بريدومينانس دو فينانسمون بار لي مارشي بار لا فينانس ديريكت. عندنا دو موديل في العالم. ملي كنقول الهيمنه ما كاينش ما عندناش لو مود الاخر، عندنا لي دو مود، ولكن شنو الهيمنه ديالهاش؟
واش الفينانسمون ديال الديريكت ولا الانديريكت. واخا ملي كنقولوا في ليكونومي دونديتمون ما كنهضروش على لي كريدي، كنهضروا على لي كريدي وحتى لي زوبليغاسيون اللي كاينين في لا فينانس ديريكت. دونك ليكونومي دونديتمون فيها لا بريدومينانس دو فينانس de financement par les crédits bancaires et par les obligations. Parce qu'on a vu par la suite les titres financiers qui sont des titres de propriété et titres de créance. Les obligations font partie des titres de créance. Donc, l'économie d'endettement, on a le financement qui concerne surtout par les crédits ou par les obligations. Mais l'économie de marché financier qui connaît la prédominance du financement par les actions. Alors, surtout par les actions. Et par la finance directe et notamment, principalement, les actions. En général, dans le monde, on a deux modèles. Dans le cas français, surtout le cas français, on a l'économie d'endettement. Donc, on a un modèle de l'économie d'endettement. On a des entreprises qui ont une culture de financement, surtout par les crédits et ensuite par les obligations. Mais par exemple, l'économie des États-Unis, la prédominance de la finance directe est principalement par les actions. Donc, on a un modèle, les États-Unis, modèle de l'économie de marché. Donc, c'est bon, on a le fait parce qu'il y a des questions de cours de l'examen, l'économie d'endettement et l'économie de marché. En fait, je rappelle que déjà, on va dire comme les que tu peux être معايا le live, on a les emails ديالكم. تقدروا تكتبوا لي les emails دابا نيت في le live. باش ما ننساش باش نسالي وناخذهم باش نصيفط لكم لو كور ديالي بيان ديتايي بيان ريزومي ديال ليكونومي مونيتير وتقدروا تتبعوا حتى دي فيديو راه كاينين ديجا دي فيديو ديالي في لاشين يوتيوب مصعب نيوز تبعوا فيها دي فيديو. الوغ دابا نهضروا على واحد الحاجه اخرى اللي باقا في لو سيستيم فينانسي اللي هي لي تيتر فينانسي. خصنا فريمون هذه مهمه بزاف، خصنا نفرقوا ونعرفوا شنو كنقصدوا بلي تيتر فينانسي باش في لي شابيتر سويفون ما يكونش عندنا مشكل، نكونوا فاهمين شنو كنقصدوا بلي تيتر فينانسي ولا بلي فالور موبيليير. راه بعض المرات كاين شي حوايج ما كتردوش ليهم بال بزاف في لا تيرمينولوجي هي مهمه بزاف. ملي كنقرا فالور موبيليير خصني نفهم شنو كنقصد بفالور موبيليير، حقاش انا زعما دابخي ليكسبيريونس بزاف المرات كنلقاو دي ستوديون ما فاهمين شنو كنقصدوا بها. Les valeurs mobilières tout simplement هما les titres financiers. عندهم سميه كيتسموا دي valeurs mobilières. هما des actions هما des obligations etc. هادو كيتسموا دي valeurs mobilières. علاش في لا بورس دو كازابلانكا كتسمى لا بورس دو فالور دو كازابلانكا. دونك لا بورس دو فالور موبيليير يعني كتسمى valeurs mobilières هما les titres financiers, les actions et les obligations. دابا هاد لي valeurs mobilières ولا les titres financiers هو ان كونطرا. يعني عندنا واحد الوثيقه هو ان كونطرا. بحال ملي كنقول اكسيون راه هو ان كونطرا سوا هاد لو كونطرا ماتيرياليزي ولا انفورماتيزي. المهم عندنا ان كونطرا سوا عندنا في لو كونطرا ديال لاكسيون ولا ديال لوبليغاسيون. دونك هاد لو كونطرا كيكون فيها دو تيب، اما عندنا لي تيتر دو بروبريتي ولا عندنا لي تيتر دو كريونس. لي تيتر دو بروبريتي شنو كنقصدوا بها؟ ان داك كيتسمى لو سوسكريبتور يعني في لو مارشي بوبليك في لو مارشي بريمير كيتسمى لو سوسكريبتور لاشتور دو تيتر اللي كيشري لو تيتر. أول حاجة pour faire un rappel عندنا les agents à capacité de financement et les agents à besoin de financement شنو كيديروا في لا بورس. هادشي اللي كنهضروا عليه في لي تيتر فينانسي باش نفهموه مزيان. les agents à capacité de financement كيشريو كيديروا لاشا دو تيتر باش نفهموا شنو كيديروا الكومبورتمون اللي كيديروا فيزافي لو مارشي. كيديروا لاشا دو تيتر يعني كيعطيو لو فون كيتسمى اشا دو تيتر يعني كنشريو كنعطيو الفلوس. وشنو كيدير لاجون à besoin de financement كيدير لا فونت دو تيتر كيبيع داك لو تيتر وكياخذ en contrepartie داك لو فون ولا داك الفلوس ديك لا سوم دارجون اللي درنا بها الفينانسمون باش باغ لا سويت كيكون عندنا سوا لو رومبورسمون في لو كا دي زوبليغاسيون ولا كيكون عندنا لو رومبورسمون دي ديفيدوند في لو كا دي زاكسيون. دونك قلنا اللي كيكون عنده كاباسيتي هو اللي كيشري. دابا هذاك لاشتور داك لو سوسكريبتور ولا لاشتور دو تيتر ملي كيشري لاكسيون il devient propriétaire d'une part de capital. ملي كتسمى تيتر دو بروبريتي هو على حساب داك لاشا ملي كنشري كنولي بروبريتير كنولي ماشي كنسال لونتربريز كنولي انا كنملك واحد لابار من الكابيتال ديال لونتربريز. دونك داك لو souscripteur devient propriétaire d'une fraction du capital de l'entreprise de l'émetteur en général. هذاك اللي دار ليميسيون كيتسمى ليميتور لي زاجون ا besoin de financement كيتسمى لي زيميتور اللي داروا ليميسيون دو تيتر. دونك titre de propriété le souscripteur devient propriétaire d'une fraction ou d'une part du capital de l'émetteur.
هو le cas des actions. L'exemple des titres de propriété هما les actions. C'est bon, d'abord les actions en général on a deux droits. Il y a les droits économiques en bref ou les droits juridiques. Les droits économiques هو le droit au dividende. On a d'autres droits بحال droit de souscription, droit d'attribution, etc. Mais principalement les مهم هو droit du remboursement de dividendes. Droit au dividende qui تخلص les dividendes. شنو هما هاد les dividendes؟ هما داك الفلوس اللي ملي كنربحوا في لا فان داني كنشوفوا كل واحد شحال عنده اللي عنده 10% من الكابيتال كنعطيوه 10% من الارباح ديالنا. دونك عندنا سكون ابل لي ديفيدوند. عندنا لي droits juridiques. عندنا parmi les droits juridiques et principalement عندنا le droit de vote. انني ملي كنكون اكسيونير عندي le droit de vote حيت انا propriétaire. Donc c'est moi qui décide. انا اللي كندخل في l'assemblée générale باش كندير le droit de vote ديالي و par la suite كنمشيو مع la décision ديال la majorité. عندنا le droit de la présence à l'Assemblée générale, droit aux communications financières, أن نلقى المعلومات ديال l'entreprise خصني نتوصل بهم, نحضر l'Assemblée générale, etc. دابا عندنا في titre de créance. Titre de créance, je pense وقيلا كنت كنزرب شوية. alors غير باش ما تكونش لا فيديو طويله بزاف باش كومسا تقدروا ترجعوا ليها باغ لا سويت. راه غادي نخلي كاع هاد لي لايف غادي يبقاو اونغوجيستري في لو بروفيل فيسبوك باش كومسا ترجعوا ليهم باش تعاودوا تراجعوا فيها. الوغ عندنا دابا لي تيتر دو كريونس. لي تيتر دو كريونس من السميه ديالها كريونس. ملي كنقول جو سوي كريونسي انا كنسال واحد لاجون ايكونوميك. دونك هاد لاجون ا كاباسيتي دو فينانسمون اللي هو ليبارنيون خاص كنولي كنهضروا اما اجون à capacité à besoin ou l'épargnant émetteur. L'épargnant, ملي كيشري لو تيتر كيولي كريونسي كيولي كيسال ماشي كيملك واحد لابار دو كابيتال كيولي كيسال يعني واحد الكريدي بحال لا فورم دو كريدي كلاسيك غير هو كيكون عندنا ان كونطرا اللي هو ان تيتر فينانسي دونك نورمالمون كيولي كريونسي à l'émetteur. Donc titre de créance, le souscripteur, l'acheteur, l'épargnant devient créancier à l'émetteur. Donc, c'est le cas des titres de créance. Je vais l'exemple des titres de créance. On a des obligations, il y a des obligations qui sont à long terme, ou les TCN, ce qu'on appelle les titres de créance négociables. Fait les certificats de dépôt, les billets de trésorerie, le bon au trésor, etc. Donc, c'est une forme d'une obligation liée mais les quand je avec le titre, quand du coupon, des intérêts qui prennent des intérêts, à la fin. يعني في الاخر كيرجع ليا لو برينسيبال ديال الفلوس اللي عطيت ماشي بحال لاكسيون ما كنسالش لاكسيون كنبقى ناخذ غير لي ديفيدوند سينو الا بغيت الفلوس ديالها كنعاود فيها البيع. هاد لي تيتر الكاركتيرستيك ديال هاد لي تيتر فينانسي ils sont كيتسموا نيغوسيابل. دابا غير باش في لا تيرمينولوجي في ليكونومي مونيتير راه مهمه بزاف. ملي كنقول ملي كنقولوا نيغوسيابل شنو كنقصدوا انها كيتعاود تباع في لو مارشي. يعني لافونتاج اصلا ديال هاد لي تيتر فينانسي ان ملي كيكون عندي واحد ليبار كنشري به كندير به الفينانسمون ديال واحد ليميتور ما يعني لافونتاج ديال لا ليكيديتي فوقاش ما بغيت الفلوس ديالي كنمشي نبيعو يعني نبيع داك لو كونطرا كنبيعها في لو مارشي. انا شريت واحد لاكسيون ب 100 درهم كنمشي نعاودها في لو مارشي سوا ب 100 ولا كتكون على حساب لو كور دو لاكسيون واش ناقص واش زايد اكسيتيرا. دونك باش كناخذ لا ليكيديتي ديالي هذا هو لافونتاج لا نيغوسيابيليتي دي تيتر. دونك لي تيتر فينانسيي سون نيغوسيابل. C'est bon, donc هذا هو الفرق ما بين لي تيتر دو بروبريتي لي تيتر دو كريونس. غادي نشوفوا في لا بروشين سيونس لايف غادي نشوفوا لي مارشي فينانسيي سيرتو غادي نشوفوا لو مارشي مونيتير يعني لو مارشي انتربانكير لو مارشي دو تي سي ان لو مارشي d'adjudication ديال بون دو تريزور. مي هاد لا بروميير سيونس هي مهمه بزاف. هاد لي كونسيبت دو باز مهمين بزاف باش انكم تتبعوا مزيان في لي بروشين سيونس وباش تفهموا لو كور كامل ديال ليكونومي مونيتير. دونك انا نعاود نفكركم ان هاد لي سيونس غادي يكونوا فيهم دي فيديو لايف على لا بارتي دو كور يعني ديال الفهم في ليكونومي مونيتير وعاد باغ لا سويت ان شاء الله غادي نخدموا حتى دي زيكزارسيس. الا كانوا عندكم دي كيسيون تقدروا تخليهم في لي كومونتير ولا اون بريفي. سينون قلت لكم خليو لي زيميل ديالكم في لي كومونتير باش كومسا نصيفط لكم لو كور يعني بيان ديتايي وريزومي ديال ليكونومي مونيتير اس 4 وتقدروا تشوفوا حتى دي فيديو ديالي في لاشين يوتيوب مصعب نيوز في ليكونومي مونيتير. ديجا كاينه ان فيديو ديال لو سيستيم فينانسي ديال لي مارشي فينانسي. دونك à la prochaine séance ان شاء الله.
Validé, c'est validé. Petite question, ton banquier t'a dit validé, c'est validé. Tu prends des teufs chez toi et tu valides.